هي الحرب العالمية الثالثة التي تهدد فيها المقاتلات العراقية من طراز F-16 الأمن القومي الأمريكي لتضرب في عمق الولايات المتحدة. طائرة عراقية تحطمت بعد مهمة قتالية في ولاية أريزونا الأمريكية. هذا ما يتخيله المرء عند سماعه خبر تحطم الطائرة، لكن الحقيقة هي حكاية صفقة أسلحة وطائرات لم ير العراق منها سوى ما تلقيه طائرة التحالف الأمريكي من أسلحة ومعدات على مناطق سيطرة زمرة داعش التكفيرية، فضلا عن طائرات كتب لها أن تكون للتدريب والتسلية فوق سفوح أمريكا الخضراء. هكذا يدفع العراق ضريبة حربه مالا ودماء ليكون الخاسر الأكبر في معركة المصير. حادثة سقوط الطائرة تؤكد أن ثمة خللا في علاقات واتفاقيات بغداد مع واشنطن، ذلك لأن عقود توريد الأسلحة والطائرات للعراق مضى عليها أكثر من 4 سنوات، بينما يقف أصحاب القرار في الحكومة مكتوفي الأيدي أمام تعنت الإدارة الأمريكية التي لم تف بوعودها تجاه دعم العراق عسكريا. لا، بل أن ثمة خللا في المؤسسة العسكرية العراقية التي تبعث بطيارين ليتدربوا على طائرة F-16 دون التأكد من خبراتهم وكفاءتهم. فحين يسمع المرء بطائرة عراقية من طراز F-16 يشعر بالفخر للتفوق الجوي العراقي، لكنه حين يسمع بتحطمها في أريزونا الأمريكية يعرف مدى الانحراف الخطير الذي ينتهجه العراق بعلاقاته وأهدافه وصفقاته مع الأعداء. يتساءل العراقيون متى نرى العراق قويا بقراره السياسي والدبلوماسي، وينهي هذا الملف المشؤوم المسمى بالاتفاقية الأمنية، ويسحب البساط من تحت الإدارة الأمريكية ويغلق النافذة على البيت الأبيض ليتجه شرقا، حيث الدول التي إذا قال العراق لها شيئا قالت نعم لحلفاء المصير.